سلام من الله عليكم متابعي قناة متع بطنك. إن أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بالإعجاب والاشتراك دعما لنا لنواصل في نشر المزيد إن شاء الله. بوصفة تاع لي زيكلير بلا كريم. نعطيكم المقادير. عندنا هنايا 150 غرام تاع الفارينة ما يعادل كاس. عندنا هنايا كاس تاع الماء معمر، ان كار تاع الماء. عندنا هنا قرصة ملح. عندنا 100 غرام زبدة ولا مارغرين اللي تحبوا سيوها. عندنا 4 حبات ولا دجاج. نجيو نبداو ان شاء الله على بركة الله. بسم الله. الحاجة الأولى اللي نواسيوها نجيبو كاس الماء اللي هو ان كار تاع الماء، 4 لتر. ومن بعد نجيبو الزبدة 100 غرام هكذا، نحطوهم فوق الفرن حتى يذوب الزبدة، حتى يغلي الماء مليح. نحيوهم فوق الفرن، نقلبو لهم 150 غرام تاع الفارينة ونحركوها، نعاودو نردوهم على النار ونقعدو نواسيو نحركو فيهم مدة من 4 دقائق حتى 5 دقائق حتى نشوفو الوسمة ولات تنحى لنا من الكاسرونة، طمت كومين بول هكذا تنطم. تما نحيوها نخليوها تبعد واحد 2 دقائق ونبداو نفقسوها على الدجاج. دوك نوريكم. راني وليت لكم بعد ما طيبناها. شوف كيفاش تولي هكذا. لازم تكون عندنا غرفة تاع الحطب. نبداو نملحوها نخليوها حتى تبرد ونبداو ندخلو لها حبة الدجاج بالحبة بالحبة حتى نكملوهم كامل هكذا. هاي كاش تولي العجينة كي نكملو. هاهي دوك نوسيوها في كاس حلواني، نشوفو لي هكذا ما فيه والو هكذايا كيما هذا، ونعمروه. نجيبو دوك نكملوها. هاني وسيتهم في الكيس. دوك شوف هكذا. بسم الله هكذا. هكذا نديرهم البركات باش ما يجينيش الفيديو دائما نقول لكم نعاود لكم باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. هكذا دوك نكمل نعمر السنيوه. نديهم 180 درجه الفوق، خليوهم حتى يطيبوا، ما تحلوش عليهم الفوق، ومور اللي يطيبوا تخليهم 10 مينوت حتى يبرد الفوق باش تخرجوهم باش ما يعاودوش يحطوا لكم. نسيو لهم هكذا كي تكملوهم هكذا شويه تاع الدجاج باش يجيو يبرقوا يجيو شبان هكذا برك هكذا غير شويه. هاي نولي لكم حطوهم يطيبوا. راني وليت لكم خواتاتي بعد ما حطينا لي زيكلير يطيبوا. هنا عندي راني شوفوا وسيت طبليطه شيكولا هكذا ماكسون، وتوسي كاس قد هذا 225 مليلتر تاع الحليب بارد. تحطي شيكولا تذوب في باماغي، وبعد كي تذوب الشيكولا تنحيها وتقلبي، تبدا تقلبي الحليب العقل وتخلطي حتى تذوب، تدخلي بيان الشيكولا مع داك الحليب. ومن بعد نزيدو نضيفو عليها 150 غرام تاع الغبره تاع شونتيي ونبداو نخلطو ببعض.
هكذا نخلطوها مليح ومن بعد نضيفو لها مغيف لافاني. بون هكذا انا كملناها. ملي كملناها نديوها ونوسها في الفريجيدار واحد ان كاردور ولا ما بدا يطيبوا. هاي خواتاتي بعد ما كملناها هاي تشهي وتجي بزاف خفيفه. نديوها دوك الفريجيدار هايك خلوها تريح حتى 10 حتى ربع ساعه ما بدا يطيبوا لنا هادوك ويبردوا ونكمل معكم الفيديو. انا ولينا لكم بعد ما طابوا ها اللون اللي خداوه، ها مشاو خفاف يشهيو. ها دونك نجيبو موس نقطعوهم هكذا. ها هكذا شوفي كيفاش جوفاف غير لداخل. هكذا نجيبو لا كريمه ديك اللي خدمناها ونبداو هكذا. بسم الله. هكذا نزيد لكم وحده هكذا. لا كريم تشهي خفيفه هكذا. ها هكذا نشوف لا كريم ومن بعد نعاودو نردوه لهم هكذا غير بالعقل بلا ما تعبس هكذا. ها ونجيبو لهم من الفوق سيخ غلاس ونسيلهم شويه هكذا. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوهم مليح. وصفه سهله، تبعوا المقادير. دائما نعطيكم مقادير بسيطه، ما بنعمل لكم حاجه سهله باش تعلموا. هكذا هاني وليت لكم بعد ما وسيتهم في التبسي تقديم. شوفوا كاش جاو. بون زدت لهم انا كراميل، تقدروا تذوبوا شويه السكر، تزيدوا له واحد المغرفه تاع الماكله تاع السكر، زوج مغرفات تخليوهم حتى يذوب السكر. شوفوا كسرنا حطوها فوق الفرن حتى يذوب السكر، تشوفوه بدا يحمر. زيدوا له زوج مغارف تاع القهوه تاع الماء وخلطوه. بون الا حبيتو تسيلو كراميل ولا ما حبيتو تخليوهم هكذاك خليوهم. انا باش زينتهم هكذا ومن بعد بالمغرفه تجوزوا هكذا عليها. ما بقى لي الا نقول لكم بقاو على خير ان شاء الله. والفيديو الجاي نتلاقاو ان شاء الله. سلام.